انجاز، هذاك راهو امر لا يجب، هذاك او امر خطير. واش دخلك ماشي انت؟ كي انت قلت السيد واش دخلك؟ وانت واش دخلك؟ انت شكون؟ باي صفة؟ يا انت راهو جزائري. ما راهو تهضرش على الجزائر ما جزائري. انت واش دخلك؟ وانت واش نحيت دخلك؟ لي الجنسية. عالم. انت نحيت لي عالم. الجنسية، نحيت ماشي لي نحيت. الجنسية. واش دخلك؟ تهضر تسب في الجزائر، انت تسب في الجزائر، واش دخلك في الجزائر؟ واش كيفاش سبيت الجزائر؟ واش كيفاش سبيت؟ سبيت ها جزائريين دايرين كيما هكا، ها جزائر ديما، الجزائر ديما، الجزائر ديما، الجزائر ديما، الجزائر. وعلاش الجزائر؟ على اي. كيفاش عطيني سبه سبيت الجزائر باش ما نزيدش نظهر تتهنى مني. صح. كيفاش سبيت الجزائر؟ اي خت ما تبداناش في ختم وما تبداناش تدخلنا في الاعراض تاع الناس. لا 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 لا، ما طيحتك انا، juste calme-toi، ما طيحتلكش خويا. وشكون خت؟ وعلى من راح تحكي لي خت؟ لا، mais نقول اخت ça veut pas dire طيحت. راه كيما المغاربة كي جبدها الملك يقول لي ما تطيحش الملك. يا ودي انا ما طيحتش الملك، ما غاديش طيح الملك، انا ما غاديش طيح الملك. الملك يا ودي خلي الملك في بلاصتو، حنا رانا راه كاينه نهضروا هما على عقلية بينا. واحده، عقلية واحده، parce que الملك هما المغاربة كي تجبدها الملك hop. يا ودي ما غاديش نهضر لك، ما غاديش نعايرو، غادي نهضر لك على الملك. par exemple كيما ما طرح لهم سؤال، قال الملك لماذا اصدر، غير قلت له سؤال لماذا الملك نصره الله، كما يقولوا هما نصره الله، اصدر العفو الملكي لدانيال الذي اغتصب مئات من الاطفال، يطيحك direct. وحنا لماذا مثلا هذاك باروش خرج براءه من القضية الكبرى اللي وين دارها؟ تشوف في علاه جبت لي هذه تاني؟ واش parce que دخلك؟ انت انا نهضر في المغرب، جزائري. انا راني نهضر في المغرب، انت مغربي. ما تهضرش في المغرب. واش دخلك؟ واش دخلك؟ او واش دخلك؟ جزائري وانت واش دخلك؟ جزائري. لا. صديقي، parce que ما عندك تقوليش واش علاه. دخلك، تزيد واش دخلك مرة اخرى راك تنزل. ما تقوليش واش دخلك، راهي الجزائر، دوكا انت جزائري. انا اللي نهضر على جزائري. المروك تاعك تهضر على الجزائر. علاش تهضر عن المروك؟ روح عند المراركه هضر معاهم عن المروك، ما تجيش عند شوقي بن زهره تحكي عن المغرب. راهم يهضروا بصفتك، روح عندهم وانت وهضر عليهم. كيفاش يهضروا بصفتي؟ راهم يهضروا بصفتك، كيما يقول شوقي بن زهره بيوت رديله جزائري بيوت رديلة. يحبوني، واش راح ندير انا؟ وانت كيما البارح كنت تدافع عليهم ما يطيحوش ما يعايروش، تما ملائكة هذوك، انبياء ورسل. اما يعرفوش، شوف انا المغربي ما يعرفوش. ما يعرفوش. اسمع نقول ما لك يعرفوش. المغربي كي يبدا يطيح يحب يلعبها جزائري، parce que حنا لا، حنا ملوك التطيح. تما حنا جزائريين ماشي مربيين. عندنا مشكل تاع تربيه في المجتمع الجزائري، راهو الجزائريين 45 كاع مليون الجزائر جزائري. كاع الجزائر كاع الجزائر. شوف. كاع الجزائر. شوف شوف صديقي، كاع الجزائر. انت من الغرب. ملك انت من الغرب. ملكه خت معطوب الوناس فوطات على عمي تبون. واش دخل معطوب الوناس الله يرحمه درك؟ ايه، اختو اللي اختو معطوب بن وناس، وما ادراك معطوب بن وناس، راهي مع عمي تبون. على هذه أنا ما بالك هدرتش على ما هدرتش عليها. على ما هدرتش عليها. على بالك باللي ولاد يعني العائلة تاع مصطفى بن بولعيد كامل مع النظام وكامل متورطين في قضايا فساد. واش دخل لا. الفرد من العائلة؟ واش جات دخل تهضر على القبائل القبائل القبائل، ها قبائل مع تبون. هذه القبائل هذه ما ديرش السيدة- الفتنة بين اسمع. القبائل والعرب، ما ديرش هذه الفتنة، القبائل هذه complet راه مع تبون. السيدة، خليني نقول لك القبائل كاع راه مع تبون. خليني كاع مع نقول لك هذه السيدة كاين واحد العشرة كي انت معاهم. اصبر نقول لك، هذه السيدة يشفع لها فقط باش يعني انا ما نتكلمش عليها كثيرا انها تحمل الاسم تاع معطوب الوناس اللي كان شخص غاية في الاحترام وما يقدر حتى واحد يهضر عليه، لكن معطوب الوناس ليس ملزم بالقداره تاع فرد من العائلة تاعو باع القضية ولا باع نفسه. ثم هي معطوب قادرة. الوناس عمره ما كان ثم قادرة. طبيعة الحال تروح تحط انا غير كنت واش دخل العرض؟ واش دخل العرض؟ على كنت قادرة، على واش قادرة؟ معطوب الوناس النظام اللي واش قادرة؟ على راح على قادرة، على اسكت. انا الساعة قلت لي اخت، اسكت. قلت اخت، قلت لي النظام اللي قتل معطوب الوناس، النظام اللي قتل معطوب الوناس، النظام اللي علاه تهضر فيها مسكينه، علاه تهضر، علاه تهضر؟ اغلق فمك. النظام اللي قتل معطوب الوناس هي راح ترمي روحها في حضنه قذره. النظام اللي قتل 128 قبايلي في 2001 راح ترمات نفسها في راح رمات ترتمت في حضنه. علاه تقولها قديره؟ علاه تقولها قديره؟ علاه؟ قديره. انا الساعة قلت لك غير قديره، مازال ما كملتش، مازال ما كملتش، قلت لك ما تهرب. في يا اخي القبايل، اسمع يا اخي، القبايل راهم هنا تقريبا راهم نص تاع 90% راه مع تبون، 90% راه مع تبون. نص القبايل راهم هنا. ونزيد نقولها لاي واحد سواء خصوصا الافراد تاع عائلة معطوب الوناس يرمي روحه في حضن النظام الجزائري هو قادر، لانه خان معطوب الوناس ولانه خان القبائل اللي قتلهم النظام. يا 90% راه مع تبون، 90% راه مع وين 90%؟ انا راني مع ومرتي قبايليه كاع. شفتهم؟ واش انا مرتي قبايليه، مرتي قبايليه وكاع القبائل راه فيهم كل عام. راني واش دخل مرتك القبيليه في الموضوع؟ ايه، راني نقول لك بس موضوع، بس نعرف القبائل، نعرفها خير منك. كيفاش دوك تقول لي مرتك قبيليه، معناتها درك تدي الشرعية عليا ولا ما فهمتش واش راك تقصد؟ ماشي خلاص. نعرف باش نمشي ندي الشرعيه، نعرف دوك القبائل نطلع خير. لك، دوك نطلع لك 20 قبيلي يقولوا لك نفس الكلام اللي راني هي نقول غير هذوك فيه. 20 اللي طلعوا عندك، غير هذوك 20 اللي طلعوا عندك، هذاك ما كان والله. كاع الاخرين كاع مع تبون. يا تبغي صديقي، تكره. لا، live هذا راهم دايريني، راه مستعمريني القبايل، بركك بلا ما تخرط. ها راه ها والو، واحد كتب لك دروك انا قبايلي، ثاني ما تامناش parce que كتبها، قال لك قبايلي وانا مع تبون، مع عمي تبون plutôt، ماشي تبون. راك ما تقولوليش تبون direct، قولوا لي عمي. غادي تضر احنا هذه قلنا ما شي. كانش، احنا قلنا ما كانش الكادياس ولا، بصح حنا نحكيو على الاغلبية في منطقة القبائل معروفة بانهم ضد النظام اغلبيه. الجزائري. انا راني، شوف، انا راني عندي اتصال وراني في القبائل وكاع اغلبية مع القبائل يا خويا. تضحك ولا تقعد؟ انا صديقي، يا انت انا بين اسمع، نشتي عندك نهار عندك انا بين اتصال نشتي نهار انت. نجي نسمع، ندخل الفيديو تاعك نسيبك حال موضوع لا واحد مشرف في الجزائر بالقاسم. يا حبها. سنة يا سنة سنة، انت راك في فرنسا. انسينا، ها جنيرا واش قال. انت ها راك في الاخرى واش قال. فرنسا. ها بابا. انت راك في فرنسا، انت راك في نضربك على فرنسا. الجنسيه، نحي الجنسيه، نحي الجنسية سيدي، نحي الجنسيه. وين ردي راك؟ الجنسية. وين راك في فرنسا؟ لا، مانيش في فرنسا، مانيش في فرنسا. في الخارج؟ مانيش في الخارج، راني في البلاد. راك في الخارج، علاش تكذبوا؟ علاه نكذب؟ شكون تبا نكذب عليك انت؟ شكون علاش باين؟ عندكم الكذب عادي؟ قلت لك راك في الخارج، قول لي ايه راني في الخارج، علاش راك مانيش في تكذب؟ الخارج. شكون انت باين نكذب عليك انت؟ شكون انت بابا نكذب عليكم؟ على بالك باللي راني نشوف l'adresse IP تاعك كي تطلع في يا ال live، ما شوفها على ومن بالكش بعد ومن فيها. بعد يا alors ومن donc بعد. راك في الخارج ولا راك في مانيش عطله في الخارج؟ مانيش في الخارج، راني في الجزائر. وين بلاصه؟ واش من ولايه؟ مستغانم. مستغانم؟ اه، 27. كي تمشي في ولاية جزائرية في وسط المدينة تاع اي ولايه، تقدر تمشي مع العائلة الكريمة ولا لا لا؟ حنا تجي اروح عندي للبحر 125 côte de côte، ها côte. وين ما تروح، تروح بعائلتك. مستغانم معروفه، تبغي تكره. صديقي، الفيديو اللي راك حاطه في الحساب تاعك ماهوش في الجزائر. واه معليش معليش، انا نطلع ونهود. ما تقوليش معليش، يعني انا الحاجة اللي نطلع ونهود، انا ما نحكيلكش ندير، انا ما نحكيلكش. ماشي هذه أموري خاصة. ماشي ما تطلع ما تهبط، واحد عايش في الخارج على بالي. مانيش عايش، شكون طريقه انت؟ تاع الهضره. مانيش عايش في الخارج. هاني درك الناس راهم كانوا يسمعوا، كان قادر واحد يقول لك راك تظلم فيه او قال لك مانيش عايش في الخارج. الفيديو اللي راك حاطه في الحساب تاعك في الخارج. شوقي بن زهره كي يعطيك حاجة ابصم عليها، ما تكسرش راسك. علاه انا كذبت عليك؟ قلت لك انا ما نجيش الخارج، نجي، راني نقول لك. قلت لك نطلع اذا ونهبط. راك في عطله، اذا راك في الخارج دركا، راك في الخارج parce que الهضرة تاعك راك في الخارج دركا، ولا الفيديو تاعك راك عايش في الخارج. donc كي تكون عايش في مانيش الخارج عايش شيء مانيش، اوه لا اله الا الله محمد رسول الله. c'est bon، راه حكمناك على المباشر باللي كذبت، ما كان لا. قلت لك في الاخير علاش؟ برك. شكون انت بان نكذب عليك؟ شكون انت؟ شكون انت بان نكذب عليك؟ شكون انت؟ راكم كامل تكذبوا للاسف، حاشا القبائل. دركا نوصلوا برك دوكا نختموا برك مع قضيه: كي تكون في ولاية جزائريه، في قسنطينه، في مستغانم، في وهران، تقدر تمشي في وسط المدينة مع العائله، مع الزوجة ولا مع الوالدة تمشي تاعك؟ normal في مستغانم، مروح وتمشي. انا راني نقول لك نتحداك وروح تمشي. مستغانم العاصمة مثلا، العاصمة تقدر تمشي؟ بطلت دروك من مستغانم درت لي العاصمه، دروك بطلت بطلت. شوف شوف. انا نهضر شوف على شوف. ولايتي، انا نهضر على ولايتي. شوف شوف. ماشي عايش في الجزائر، انا في Alger ماشي عايش، ما نجيش شوف. نعرف Alger انا. شوف يا صديقي. تسقسيتني على مستغانم. شوف. صاي شو كي هنا راك، انا علاش جبتها لك باللي راك عايش في الخارج وعلى بالي راك راح تقول لي عايش في الجزائر؟ باش الناس تعرف باللي راك تكذب. وكي نقول لك انا مانيش نكذب، السؤال أنا هذا راك مانيش تكذب. نكذب، تعاود تقول لي ما كانش واحد في شارع اليوم جزائري في اي ولايه، اللهم في الجنوب في حدود معينة ولا في بصح الجاية انا ولا بصح في انت جيت مستغانم، عشت مستغانم، بغيت تكتب لي ثاني في مستغانم تاع تباريو. انا مستغانم. يا ولدي، قلت لك نتحداك، اروح مستغانم. يا ولدي، انت راك تلقاني صديقي، انت تلقاني درك انا ما كانش ولايه، بالك كاينه غير تيسمسيلت ما يتواصلوش معايا، ما كاينش ولاية الناس ما يتواصلوش شوف معايا، ما شوف شوف يقولوليش شوف واش راه شوف صار شوف عندهم. انا مستغانم. مستغانم نهار جات وحده دارت فيديو راه في العالميه، قالت لك تخرج تمشي في الشارع، التطياح، السبان، يتبعوها للدار. قالت لك مستغانم ماهيش بلاد تعيش فيها اصلا. ما تبداوش تخرطوا، راه جيب لي الناس هذا من الفيديو، جيب لي مستغانم هذا يتواصلوا الفيديو، معاي. جيبها لي برك. روح راك تلقى. ما نروحش بعدا نلقاها، انت راك تقول لي. شوف. هاتوا براني كنتوا صديقي. اسكت، كي تبدا تخرط ما تبداش تعيط، راك قاعد وانت تكذب يا راك تخرط، صديقي. انت راك تخرط، ما تقولش الفيديو ما تقولش الفيديو كذبها. راني عرضته، الفيديو راني عرضته ايه من ديرها قبل ديرها أنا. ديرها، ما علاش؟ درك ما كيفاش نجيب لك؟ انا عندي les vidéos كل يوم نجيبهم. اما ما تهدرش ما تهدرش، اسكت. اسكت ما تهدرش. المرة الجاية. هدر هدر. يا هدر راك انت اللي تغلق ثقة. فمك، راك انت اللي تكذب ماشي انا. قلت لك أنا ما الفيديو، انا live، انا كي نقول مثلا دائما كي نقول اعطيني باللي راني الدليل. هضرت اعطيني الدليل. حاجه، جيب راني لي جيب لي جبته من دليل. قبل جيب لي الفيديو دليل. ونجي جيب لي نعاودو دليل. نجيبو تاع une jeune femme جيب لي دليل. جات جيب لي من دليل. فرنسا، اصلها من مستغانم، اسكت، اصلها من مستغانم، ودرك من ما بعد تقوليش نزيدو اسكت، ما نجيبو تقوليش اسكت، الله يرحم بابك ما تقوليش اسكت، جيب لي دليل. أنا صديقي احكي، ما نقولكش اسكت، اضبط الهرمونات تاعك وحكي كي الرجال بركة بلا ما تحكي كي راجل راجل صاحبي. راجل وقول راك راجل. شغل المراة، شوف اذا راجل، عندك زوجه ما طيحليش، ما راك طيحش. شغل اذا ما طيحلكش. انا jamais نطيح لك، قلت لك ما راك تقول كيما مرا مرا وانتم ما طيحشوا. ماشي، راك كيما مرا كي تكون في الوقت الشهري تاعها ما صح، عطيني دليل، عطيني اضبط دليل. نفسك. اي قادر انا ثاني نخرط عليك خرطه وتقول لي الدليل، نقول لك ما عنديش. انا جيب لي دليل انا. صديقي. صديقي ما شوف انا يا قلت اخر مره مانيش راح نبقى ندور في الفيديو هذا، راك انت من الصباح وانت تكذب. راني قلت لك انا كي نهضر حاجة الفيديو راني عرضته. انت مشيك تكذب، انت مشيك تكذب، انت مشيك تكذب. اعطيني الدليل. بيني بلي مشيك تكذب، صح، بيني بلي مشيك تكذب، اعطيني الدليل. اسكت. بين لي، اعطيني الدليل، اعطيني الدليل باش نسكت، باش بين لي باش تخرج. الناس دوك. جيب لي الدليل. جيب لي الدليل، جيب لي الدليل، جيب لي كاميرات. وعلاش ولا مغاربة كيما تحب. آه. بس هما راهم يضربوا مثل بشوقي بن زهره، كيما قال شوقي بن زهره بويت ديلا، بصح هما ما راهمش يفهموا، هما راهم دايرين كاع حنا ولا voilà. خويا انا مسؤول على ما اقول. بصح على ما تدخل في ال live انت مسؤول، mais مسؤول راه كبير وراك تقول لي متربي ومتخلق ومتلاخر. ندخل عند من ندخل؟ تدخل عندهم هذو اللي راهم يهضروا، انت كاع ما طلعوا لك كاع اللايفات، كيف هما سمعوا بك انت ما تسمعش بهم؟ لا حول ولا قوه. تسمى انا درك نروح نلبس اللبسه تاعي العسكرية وندخل لللايفات. لا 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 لا، هو ما لبس لبسه عسكرية ثاني، هو ما لبس لبسه عسكريه. شوف سبحان الله، شوف بحرت لك. اذا الشعوب راني ماشي الشعوب، ماشي الشعوب. اسمح لي، اسمح لي خويا، اسمح لي. اصبر اصبر. راه يهضر بهضرتك، راه يهضر بهضرتك، دافع على روحك. اي درك الله غالب، هذه ولات في العالمية تربيه بيوت الرجال لسبب، اصبر. لا لا، ماشي سبب. اسمع لي، اسمع لي، باش نسقسيك انت. صديقي ضبط الهرمونات. اي حاجه، خلينا من الهرمونات. ضبط الهرمونات. انستينا البارح من تبعتك في ال live ما طلعتنيش، قلت له صور وما صور، انت قلت لهذاك السيد واش دخلوا، كاين ولا ما كانش؟ انت تحكي اللي راح للمسجد في مصر؟ اه، انت قلت هذاك اللي كان يهضر معك، قلت له واش دخلوا، كاين ولا ما كانش؟ ايه. وانت واش دخلك؟ هو واش دخلوا وانت واش دخلك؟ انت شكون؟ انت شكون؟ انت الهرمونات. انت شكون؟ انت شكون؟ انت مفتي يا بصح انت شكون؟ جاوبني، جاوبني، انت شكون؟ اسكت لحظه. راهو هو راح حكى بلاد خاطي بلاد، وانا راني نحكي على الجزائر، راني جزائري وحب المجتمع هذا نبدلوا له الوضع تاعو. راني انا كي نقول تربيه بيوت الرذيلة على ناس ماشي مربيين ويعطيو صوره سيئه للجزائر. هذا الشخص اللي راك تحكي عليه راهو راح للمصر ويسب في المصريين في بلادهم، المصريين استقبلوه، فتحوا له الابواب تاع بلادهم، وراح سبهم وراح حب يشعل فتنة طائفيه، يقول لهم باللي راهم قبوريين، راهم كذا، راهم مشركين بالله. واش دخلك انت في الناس؟ اذا كنت راجل روح للجزائر، راهم موجودين قبوريين في الجزائر، وروح اهدر شرك فمك. راهو اللي مسؤول على المسجد الاعظم برتبة وزير راهو من الجماعة اللي نفس الصنف تاع هادو الناس اللي في مصر. هو كل واحد حر في نفسه، هذه هي الحقيقه. donc صديقي تبط الهرمونات. انا ساعات كي نحكي معاكم تبان لك شغل الخليله تاعك كي تكون في وضع، كي تكون في الفترة تاعها، كي تكون امراة عادي. بصح صاحبي راكم في حاله هستيريه، ضبطوا شوية الهرمونات. تفضل خويا، فتح الميكروفون اذا تحب تكمل معنا زوج كلمات. وانا بيسقسيك انت. دخلك صح انت على ما جبت تاع الدكتور العالم بالقاسم حبه اللي جاب كتاب تاع القران دارها في ورقة واحده، هذيك ما جبتهاش، رحت جبت لي غير تاع انس، جبت لي الصوالح ماشي من الجزائر. انت شو واش دخلك في الجزائر؟ تضحك، راك راح دير سكته قلبية بلا عقل على راسك. لا غادي سيتي parce que علاه تحط لك في الجرح، على ما تهضرش على بالقاسم حبه. واش من جرح بالقاسم؟ انتم عندكم حاجه. يا على ما تهضرش على هذيك، تهضر غير حاجة ماشي مليحه. يا سنة نقول لك علاش ما نقولش نقص العياط، راك راح دير سكته قلبية ودرك نولي انا نتقلق ثاني. نقص اصاحبي. قلت لك بالقاسم حبه، بالقاسم حبه. يا وانت الفرفاره تاعك يا صاحبي راهي ملتهبه. ما كاش حاجة ماشي مليحة في بلادو. او انت كاع مراكك مرفعه. اعطينا الحاجة المليحه في البلاد استي. على ما هدرت كيما هدرت على انستينا، كون هدرت بالقاسم حبه داير كتاب تاع قران في ورقه. واش يدير؟ كيفاش دار كتاب تاع قران؟ كيفاش دار كتاب تاع قران في ورقه؟ وش هو الحكاية هذه؟ هذاك هو. كون بحثت عليه كنت تصيبه، كون بحثت عليه كنت تصيبه. بصح انستينا ستو، انستينا ستو. كتاب تاع قران في ورقه. كتاب تاع قران، كتاب تاع قران في صفحة واحده. كيفاش هذه؟ هذاك عالم ماشي TikToker، هذاك عالم ماشي TikToker. هذه ما تشوفها، تشوف غير انستينا، تشوف الجنرال شاكال وتقص لي الفيلم وتشوف لي بالقاسم وش هي؟ بالقاسم حبه دكتور عالم. على ما تشوفش. شو الكلمة هذه اللي كنت تقول فيها؟ وش هو الكلمة هذه؟ عاودها. بالقبيليه قلتها لك، كنت جيت قبيلة كنت فهمتها. عاود وش راك تقول؟ عاود وش هو اللي تقصد؟ ما نعاودش، كنت جيت قبيلي تفهمها كما قالها او يحيى. راه بالقاسم حبه expert en nanotechnologie. Exactement. في العلم. ايه، وش هو الحكاية تاع القران؟ وش راك تخرط؟ وش هو؟ Parce que ما شفتهاش. تشوف غير انيسينا، تشوف غير السلبيات. دار كتاب تاع قران في صفحه، ادخل اقرا على بالقاسم. كيفاش في صفحة تقصد؟ في صفحة واه، صفحة واه. كيفاش في صفحة؟ واحد قال لك je suis kabyle j'ai rien. صديقي، واحد قال لك je suis kabyle j'ai rien compris، وما فهم والو في الهضرة اللي كنا تهضر فيها. يا خلي ما يفهمش، ما يفهمش. انا قبيلة تاع شناوه. روح، جزائر كبيره، جزائر قارة. صاحب جزائر قارة يا خو. ايوه، هذه ما شفتهاش. تشوف لي غير انيسينا واش دار جنرال شهدر صوالح الشابي كاع ما تشوفوش. شوف، نقول لك من درك الحكاية تاع بالقاسم حبه هذه راهي خرطي. هو بالقاسم حبه عنده صح. خرطي، وانت الصح، وانت الصح. يا صبر، انا راني نحوس شو اصلا ما عنده حتى معنى. ما تسيبهاش. القران في صفحة واحده. Parce que علاه نقول لك على ما تسيبهاش؟ Parce que نيتك خبيثه، تحوس كاع الصوالح، تصطاد في المياه العكيره. انيس انت تقول السيد انيس لينا واش دخلوا؟ وانت واش دخلك؟ انت شكون؟ انت عالم؟ انت يا مفتي؟ انت فركوس؟ انت شكون؟ انت شكون؟ انت عالم ديني؟ لا، انت شكون انت؟ اصبر اصبر اصبر. نصبر دروك. اصبر. قدم البروفيسور بالقاسم حبه في سابقه من نوعها كتاب القران الكريم مكتوب بالكامل في ورق واحدة لجامع الجزائر. Mais وش هو الانجاز بخط 25 ميكرو؟ قلت لي ما كاش كاع منها. كنت درتها لها هذه الشيء تفرح. هذه ما كاش كاع اللي دارها. لا. واش يفرح؟ واش قال جنرال هدر في الصحراء الغربيه؟ انت واش دخلك؟ هدر على شنو؟ ما فهمتش وش هو الانجاز، وش هو الانجاز في انه قدم القران في صفحة ان حجم الخط يعادل ربع. ما كاش كاع منها. قلت لي ما كاش منها، كيفاش يديرها؟ انت كنت مش دخلت لك في عقلك. او ماشي، قلت لك ما كانش منها لاني ما لقيتهاش باللغة الانجليزيه. قلت لي كيفاش يطيق يديرها؟ ما يطيقش يديرها. انا صديقي اسكت، صديقي اسكت. ما تقوليش اسكت. قلت لك ما كانش من الهرمونات تاعك هاربه. سوسم ثاني، سوسم ثاني، سوسم. سوسم سوسم سوسم. هيا هيا، كيف كيف، بحال بحال. سوسم، ماشي بحال بحال، سوسم. روح دافع على روحك، دافع على روحك. الناس هدرتك، بهدلتنا مع المغاربه، يقولوا بيوت الرذيله. لا حول ولا قوة الا بالله. اصبر، نفهمك دركا وش هو، نفهمك. اما لي غدوه دير غدوه دير، نعرفك راجل وفحال ودار كاز. غدوه دير غدوه بحث على هذاك تاع بالقاسم حبه وديرنا تيك توك. يصبر نقول على الايجابية تاع الجزائر. تخليني نهضر معاك ولا لا؟ وانت واش دخلك في انيسينا؟ راح صور ولا ما صور؟ صح. راك عاودتها 20 خطره، راك عاودتها 20 خطره. C'est quoi l'intérêt؟ C'est quoi l'intérêt؟ واش من ال but تاعك؟ قول لي. تخليني نهضر في ال live تاعي رجاء ولا ما تخلينيش؟ نخليك نهضر بشرط قول لي الهدف تاعك اللي درت لي تاع انيسينا، واش الهدف تاعك؟ روح. دقيقة، على بالقاسم حبة الموضوع بحثت عنه باللغة الإنجليزية لأنه راه كمل كمل كمل. بحثت عنه باللغة الإنجليزية لأنه مصادر العلمية اللي موجودة، باش تلقى مقالات علمية لازمك تبحث باللغة الإنجليزية. الموضوع غير موجود، معناتها ماهوش إنجاز كبير. دركا رحت للشروق، موجودة القضية أنه سلم صفحة من القرآن الكريم في صفحة واحدة للعميد تاع مسجد الجزائر. معناتها هذا راه إنجاز غير في الجزائر الجديدة. تسمى لو كان رانا لقيناه بالإنجليزية. او تاع انس سينا انجاز كبير نهضروا عليه. او ماشي هذاك انجاز، هذاك راهو امر لا يجب، هذاك او امر خطير. واش دخلك ماشي انت؟ كي انت قلت للسيد واش دخلك انت؟ واش دخلك انت؟ شكون؟ باي صفة؟ يا انت راهو جزائري. ما راهو تهضرش على الجزائر ما جزائري. انت واش دخلك؟ وانت واش نحيت دخلك؟ لي الجنسيه. عالم. انت نحيت لي تعالم. الجنسيه، نحيت ماشي لي نحيت. الجنسيه. واش دخلك؟ تقدر تسب في الجزائر، انت تسب في الجزائر، واش دخلك في واش الجزائر؟ كيفاش سبيت الجزائر؟ واش كيفاش سبيت؟ سبيت ها الجزائريين دايرين كيما هكا، ها الجزائر ديما، الجزائر ديما، الجزائر ديما، الجزائر ديما، الجزائر. وعلاش الجزائر؟ على اي. كيفاش؟ عطيني سبه سبيت الجزائر باش ما نزيدش نظهر، تتهنى مني. صح. كيفاش سبيت الجزائر؟ اي خت ما تبداناش في ختم وما تبداناش تدخلنا في الاعراض تاع الناس. لا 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 لا، ما طيحتك انا jusqu'à maintenant ما طيحتلكش خويا. وشكون خت؟ وعلى من راح تحكي لي خت؟ لا، mais نقولوا اخت ça veut pas dire طيحت. راه كيما المغاربه، كي جبد لها الملك يقول لي ما تطيحش الملك. يا ودي انا ما طيحتش الملك، ما غاديش نطيح الملك، انا ما غاديش نطيح الملك. الملك يا ودي خلي الملك في بلاصتو، حنا رانا راه كيما نهضروا هما على عقلية بينا. واحده، عقلية واحده، parce que الملك هما المغاربة كي تجبد لها الملك hop، يا ودي ما غاديش نهضر لك، ما غاديش نعايرو، غادي نهضر لك على الملك. par exemple كيما ما طرح لهم سؤال، قال الملك لماذا اصدر غير قلت له سؤال، لماذا الملك نصره الله، كما يقولوا هما نصره الله.